نلتمس من الشيخ الهنداوي فضيلة الشيخ حجاج رمضان الهنداوي فليتفضل ما فتح الله عليه على قلبه من آيات بينات أو ما تيسر له من القرآن، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعليق يا سيدنا. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. الله يفتح عليك يا سيدنا. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. الله. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام. الله يفتح عليك يا ابو هنداوي. الله يفتح عليك يا حبيبي. تعليق يا سيدي. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. الله. ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. الله يفتح عليك يا عم الشيخ حجاج. الله يفتح عليك يا مولانا. ان شاء الله. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد. الله. هل من محيص. الله. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. الله يفتح عليك. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. الله يفتح. الله اكبر. الله سبحان الله. تعليق يا عم الشيخ حجاج.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام. الله يفتح عليك. يا سلام، ما شاء الله، بارك الله فيك. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون. الله يفتح عليك يا سيدنا. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. الله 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 الله. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام. ما شاء الله، يفتح عليك يا شيخ سبحان حجاج. الله. يفتح عليك يا ابني. أعانك الله، الله يرضى عليك. يا سلام يا سيدي، يفتح عليك. ادخلوها بسلام. الله الله. ما شاء الله. عليك. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. الله يفتح عليك يا سيدنا. سبحان الله. ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. سبحان الله، سبحان الله. وكما أهلكنا قبلهم من قرون هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد. الله. هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. الله. إن في ذلك لذكرى
يا سبحان حبيبي. الله، بارك الله فيك. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. الله. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب. الله. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب وألقى السمع وهو شهيد. الله يفتح الله عليك يا أكبر. شيخ حجاج. ما شاء الله. عليك ابو هنداوي. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. الله يفتح عليك. وما مسنا من لغوب. الله. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. الله. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون. الله يفتح عليك. الله اكبر. وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. يا رب يا رب. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون. الله يفتح عليك. الله اكبر.
واصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. الله. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. الله الله. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. الله أكبر عليك. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. الله يفتح اللهم عليك بارك يا شيخ فيك. حقاقة هنداوي. عليك يا ابن هنداوي. إنا نحن نحيي ونميت. أيوه أيوه. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. الله. الله يفتح عليك يا شيخ حقاق. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. الله. الله يفتح عليك الله يا أكبر. سيدنا. ما شاء الله. ذلك حشر علينا يسير. الله. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
الله أكبر. يفتح عليك. آمين آمين. فاصبر على ما يقولون. الله الله. فاصبر على ما يقولون. الله. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. الله. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ولي التكبير يا ولي التكبير. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. الله الله يا الله. ومن الليل فسبحه وإدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. الله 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 يفتح. إنا نحن نحيي ونميت. الله. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. الله يفتح عليك. الله الله الله. ذلك حشر علينا يسير. الله
ذلك حشر علينا يسير. الله. نحن أعلم بما يقولون الله. وما فذكر صلى الله عليه وسلم. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الله. نحن أعلم بما يقولون وما هنداوي. الهنداوي. يلا كده صحينا. نحن أعلم بما يقولون. الله. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الله. عليك يا شيخ حجاج. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة. الله عليك. الله. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا من السماء. الله يفتح عليك. الله. بناها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
الله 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 جزاه خير دي. أشد خلقا من السماء بناها. الله أكبر سبحان الله أكبر. افتح عليك يا سيدي. رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها. الله يفتح عليك. الله الله الله. متاعا لكم ولأنعامكم والأرض بعد ذلك والأرض بعد ذلك الله الله افتح عليك. دحاها دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. الله يفتح الله. عليك. الله أكبر. سبحان الله. عليك. اللهم بارك فيه. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها. الله أكبر. الله يفتح عليك يا شيخ حجاج. إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أشد خلقا أم السماء بنيها. الله الله يفتح الله عليك. الله. عليك يا ابو هنداوي. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى
الله يفتح عليك، الله يفتح عليك. والأرض بعد ذلك والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرسيها متاعا لكم ولأنعامكم. الله يفتح عليك يا ولي التكبير، يا ولي التكبير. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خيف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. الله سبحان الله. وأما من خيف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة يسألونك عن الساعة أيان مرسيها فيما أنت من ذكرها يسألونك عن الساعة أيان مرسيها فيما أنت من ذكرها إلى ربك منتهيها إنما أنت
عليك يا سيدنا صلى الله عليه وسلم. إنما أنت منذر إنما أنت منذر من يخشيها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحيها. الله. لا إله إلا الله. الله. ايوه يا سيدي، يلا يا سيدنا، يلا اشتغل هنا بقى. والله أكبر ايوه يا سيدي. ولله الحمد ايوه. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه يا سيدي. الله ما شاء الله. لا إله إلا الله. ايوه الله اكبر عليك. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. الله الله. على التكبير، على التكبير، على التكبير. ما شاء الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ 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 اقرأ. الله الله بتعليك. الله اكبر. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي
الله يفتح عليك يا سيدنا. ايوه. لا الدخان. والله أكبر. طب شوف اللي بتاع ده، شوف ده. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحجاج. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. الله أكبر. الله يفتح عليك. عليك يا سيدي. الله يفتح عليك. اقرأ. ايوه. اقرأ. اقرأ. الله الله افتح عليك. اقرأ. ايوه. باسم ربك الذي خلق. افتح عليك يا سيدنا. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الله يفتح عليك. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ. اقرأ. الله اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. الفاتحة. في شرف المصطفى صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
وتب علينا وعلى العصاة وعلى المذنبين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وفرج عنا كروبنا واقض عنا ديوننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.